السلام عليكم ورحمة الله خوتي العزاز، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في هذا المقطع الجديد على قناة الروبيو المزارع. اليوم الإخوان غنجيب لكم واحد العشبة سحر، عشبة غتهنيكم من شراء بزاف ديال الأدوية الإخوان. واحد العشبة رائعة جدا كنقدموها للدجاج والكتاكيت وكتعطينا واحد النتائج مبهرة، نتائج رائعة جدا باش نربيو الدجاج ديالنا بواحد الصحة جيدة وما نقويوش كثرة استعمال الأدوية. بل الإخوان ديالنا غادي نحاولوا نستعملوا أعشاب اللي غتعطينا واحد القيمة للدجاج وغتحمينا من بزاف ديال الأمراض وغتعالجنا كذلك واحد المجموعة ديال الأمراض. اليوم إن شاء الله جبت لكم العشبة الرائعة جدا وهي عشبة الشيحة الإخوان. يا الإخوان هذا الشيح هذا خوت راه رائع جدا الإخوان وفيه فوائد كبيرة جدا للدجاج ديالنا الإخوان. غتشوفوا معايا إن شاء الله الفيديو من الأول حتى الآخر، الطريقة ديال الاستعمال، الفوائد، شنو هو التحضيرات ديال هذا الشيح هذا. غتشوفوا بزاف ان شاء الله ديال المعلومات حول الشيح وطريقه استعماله للدجاج. تبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافدوا ان شاء الله من هذا المقطع هذا وباش تنشروا الفائده بالنسبه للناس اللي عندهم الدجاج ديالهم وكيقويوا الادويه. فهذا الشيح هذا رائع جدا الاخوان، غيغنينا عن استعمال الادويه. ونتلاقاو مور الفاصل. الاخوان ديالنا تبارك الله عليكم ومرحبا بكم من جديد. كما كتشوفوا الاخوان عندنا خوتي هاد العشبه ديال الشيح الرائعه جدا الاخوان. هاد العشبه ديال الشيح الاخوان راه كتباع عند العطاره وموجوده ومعروفه بزاف الاخوان. الثمن ديالها راه هاد الشيء هذا شريته ب 5 دراهم، هاد الكميه هذه كامله شريتها ب 5 دراهم. فالاخوان هاد الشيء هذا ان شاء الله طريقه الاستعمال ديالو وهو اننا كنشدوا واحد القبصه من الشيح بريدكم بحال هكا، مثلا هكايا كنحطوها، خاصه الا كان عندنا الدجاج. غنزيد شويه الاخوان انايا صافي اخوتي، نحطها في واحد الاناء بحال هكايا وغنزيدوا عليها الماء كنغليوها الاخوان. دابا راه الماء غليته مزيان، غليته حتى ولا طايب، ودابا راني حطيته حتى حيدت منه ديك الطايبه بزاف، يعني ولا شويه سخون. دابا سخون مزيان ماشي دابا غنقص على درجه الغليان وغنشدوه وغنخويوه على الشيح. عندنا الاخوان نخويوه على الشيح بهذه الطريقه هذه. صافي الاخوان دابا غنخليو المكون هذا يطلق مزيان ونغطيوه بشي حاجه باش هذوك الزيوت الطياره اللي فيه ما تهربناش وتطلع للجو. لذلك خصنا ضروري نغطيوه بشي حاجه، نغطيوه بشي حاجه الاخوان. صافي يا الاخوان احنا غطينا دابا الشيح ديالنا بهذه الطريقه هذه، ودابا غنخليو الاخوان الشيح ديالنا حتى يبرد على خاطرو وعاد ان شاء الله غنقدموه للدجاج. دابا ان شاء الله نمشيو لعند الدجاجات ديالنا نعطيهم العلف ديالهم ياكلوا العلف ديالهم هو الاول، عاد ان شاء الله نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نحضروا هذا الشيح هذا الاخوان. الاخوان دابا خليناه شويه برد، ماشي خلينا خليت تبرد بزاف، راه باقي سخونه الاخوان واحد شويه غير باش ما يحرقلناش هذا الثوب. ودرنا واحد الزيت فيه باش نصفيو فيه هذا الخليط هذا بشويه خوتي. صافي يا اخوان هذا حتى هو ما غنضيعوش، غنوريكم كيفاش نديرو نخدموا به، وهذا كذلك غنوريكم ان شاء الله الطريقه الصحيحه كيفاش نديرو نقدموه للدجاج ديالنا باذن الله. يلا خوتي نمشيو دابا عند الدجاج
ونوريكم طريقه التقديم ديال هذا الخليط هذا المشروب هذا، وكذلك هاد البقايا اللي بقاو لنا ديال الشيح. الاخوان حنا دخلنا دابا عند الدجاج ديالنا. الدجاج دابا راه في انتظار العلف الاخوان، وكذلك الماء. هما طيحوا الشرابات الخوت. دابا اول حاجه غنديروها ان شاء الله هي كما العاده غنعطيو نصدقوا العلف هو الاول، عاد نعطيوهم ان شاء الله هذا الخليط ديال الشيح الرائع اللي درنا. ها انتم اخوتي زدنا شويه ديال الماء هنايا باش غنوريكم كيفاش نديروا دقه دقه الاخوان. دابا نعطيهم واحد شويه ديال الماكله باش ما نبقاوش نجمعوا عليها مبرطين يا خوتي، وفي نفس الوقت غنصوروا على خاطرنا الاخوان. شوف هاد الدجاج الاخوان باغا تجي تشرب راه سخون بعدي منه، دوك طيحوا لنا غاد صالح. الاخوان اللهم صل على مولانا دامه. نطلع هاد الخليط هنايا فوق الطاسه الفوق، عاد نكمل على العمل ديالي. صافي الاخوان هنا ما كاينش اللي قيسو. غير بشويه غير بشويه غير بشويه، كلشي غياكل. صافي الاخوان ها العلف دابا خرجناه. الدجاج تبارك الله راه كبير الاخوان، اللهم بارك في ذلك. هانا الاخوان الدجاج راه كامل كياكل الخوت. الحمد لله الاخوان. ملي كتجي كتشوف بانه ما كاين لا وفيات لا والو، تكون له صحه جيده، باستثناء واحد 3 د البيسات راهم عازلهم الاخوان، جوج راهم تماتلوا الشفاء، وباقي جوج مرضى الاخوان هما هنايا بمرض الكوريزا. هما الاخوان جوج هادو جوج فلوس راهم مزيانين، ولكن هادو للاسف راه مازال مرضى الاخوان. هذا شويه هاد الفلوس هذا، ولكن الفلوس الاخر باقي مريض بزاف، باقي مريض بزاف. ضروري بلاصه ديال العزله الاخوان، ضروري فين كتعزل القطيع المصاب باش ما يعاديناش الدجاج الكبير، وفي نفس الوقت باش هذاك الدجاج اللي هو مصاب ما كيكونش كيتحرك مزيان، ما كيكونش كياكل مزيان، ما كيكونش كيشرب مزيان. كنديروا له حجره ديالو خاصه به باش كيلقى ديك الظروف المواتيه وكيتماثل الشفاء دغيا الاخوان. هذا الاخوان هو العلف عندنا هنايا. غنخلطوا دابا هاد العليفه هادي مع هاد شويه ديال العلف اللي عندنا الاخوان بهذه الطريقه هذه. وتخلط لنا الشيح بحال هكايا مزيان. غنبقاو نقدموا شويه بشويه الدجاج، بحال مثلا هاد الدجاج هذا نعطيوه واحد شويه هنايا الاخوان. ها انتم جيو عاوتاني هذا المعلف هذا حطوا لهم عاوتاني. صافي الاخوان حنا فرقنا لهم هذاك شويه ديال الشيح، خلط مع داك البقايا اللي بقى لنا، خلطناه مع الماء وعطيناه للدجاج ديالنا الاخوان. ودابا الاخوان جاء وقت تقديم المشروب ديال الشيح في الشرابات، وهذه هي اللقطه اللي كنقلبوا عليها واللقطه المهمه بزاف. صافي الاخوان دابا جا وقت تقديم المشروب ديالنا الاخوان. دابا هذا المشروب اخوتي راه عندنا تقريبا هنا شي 2 لتر ونص، غنعطيو تقريبا نفرقوها على جوج الاخوان. صافي فرقنا الشيح ديالنا على جوج بلايص. دابا غنعمر الماء باقي بالماء نتوما الاخوان الشيح، ودابا غنعمرو ما تبقى بالماء الاخوان. ها هما ها هو كيوريني الدجاج عندي. خرج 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 خرج. وانا الاخوان الشريربات عمرناهم شيح. ان شاء الله الدجاج ديالنا نقدم شرات الدجاج ديالنا باذن الله جل وعلا.
ها انتم الاخوان كما كتشوفوا الفليتات ديالنا كلهم يشربوا المشروب ديال الشيح الرائع جدا الاخوان، وكاين اللي كيكون العام مخلوط كذلك بالشيح. وبهذه الطريقه هذه كنتاكدوا بان جميع الدجاج كله غيستافد ان شاء الله من هذا المشروب هذا الرائع جدا اللي فيه واحد المجموعه كبيره ديال الفوائد اللي غنذكرها لكم ان شاء الله. واول فائده الاخوان هو ان هذا الشيح هذا كيقتل لنا الديدان داخليا اللي كتكون في الجلد ديال الطائر، كيقتلهم وكيقلل الصحه ديالهم وكيخليهم ياكلوا، بالتالي كيهبطونا مع البراز ديال الدجاج، لان هذا الشيح هذا كيقهر هاد الديدان الشريطيه والديدان الاسطوانيه جميع الطفيليات داخل الاخوان كيقضي عليها الشيح. ثاني حاجه الاخوان وهو ان الشيح يفتح الشهيه ديال الدجاج وبالتالي كيخليه مقبل على الماكله. الدجاج اللي كيكون مريض كذلك ما كياكلش مزيان كيخليه مقبل، وهذا الشيء هذا كيخلي الدجاج ديالنا يكون بالصحه ديالو مزيانه، وكيخليه كذلك يتعافى الامراض بالنسبه للدجاج اللي مريض. لان الاخوان الدجاجه باش تكون صحه جيده فخصها تاكل الماكله مزيان وخاصها تشرب مزيان، وهذا الشيء هذا كيعاون الدجاجه باش انها تاكل مزيان الاخوان وكذلك تشرب مزيان. بالنسبه للشيح فهو نقي لنا الحوايص ديال الطائر، كيخلي فيها واحد الرائحه منعشه وكيقضي لنا على البكتيريات والجراثيم، وبالتالي البراز ديال الدجاج ما كيكونش خانس بزاف وما كيخليناش ديك الغازات ديال الامونيا والغازات ديال اللي كتنبعث من البراز ديال الدجاج. حتى حاجه الاخوان وهو ان الشيح هذا فراه كيقوي المناعه ديال الطيور بواحد الشكل رائع جدا، وخصوصا ضد البكتيريات والفيروسات الاخوان. وهذا الشيء كيخلينا نحميو القطيع ديالنا من بعض الامراض ومن بعض الفيروسات اللي كتضر وكتجي خفيفه. فهذا الا قدمنا هذا الشيء فكنديروا واحد الخطوه استباقيه باش نحميو الدجاج من الامراض. وكاينه فائده اخرى مفيده للدجاج الاخوان، كما كتشوفوا في هذه الفتره ديال الشتاء فالارضيه ديال الدجاج كتولي شويه فازقه وكتكثر العلف كيطيح فيها كياكل يولي يعاود ياكل الدجاج، فهذا الشيء هذا كيضر الدجاج وكيدير لنا مرض الاكسيه. ولكن ملي كنقدموا الشيح للدجاج ديالنا فهو الكامل ديال الاكسيه. نقول لكم هذا لا يعني بانكم تخليوا الارضيه موسخه، فدائما الاخوان النظافه. فانا دابا الاخوان من اليوم اللي كنشرب الدجاج ديالي كننظف لهم الاخوان. فواخا تشوف الارض كتبان لك بحال اللي فازقه راه ما فازقاش الاخوان، غير ديك المخلفات وداك الشيء كيتخالطوا كيبقى يديك بان فازقه. اما انا راه كنجيب واحد الكراطه وكنكرط الشيء كامل الاخوان. والحاجه الاخيره الاخوان وهو ان هذه العشبه خصها ماشي غير تجي تقدمها، راه عندها خوتي لي نورم ديالها، ما نقدموهاش بواحد الشكل مبالغ فيه وكبير، وخصوصا الكتاكيت. بالنسبه للكتاكيت الاخوان كنديروا غير نصف لتر من هذا سميتو وكنخلطوها مع باقي ديال الماء الاخوان، وما نديروهاش بواحد الجرعات كبيره لانها كتضر الكبد ديال الكتاكيت. وهذا الشيح هذا ما نقدموش ماشي غنسمعوا ليه نبقاو نقدموا كل نهار. فالاخوان الشيح كتقدموه مره او جوج مرات في الاسبوع كافي جدا، لان لا كثره الاستعمال ديال الشيح فراه كيضر الكبد الاخوان. والحاجه اللي زوينه في هذا الشيح فالاخوان هو كيضر الكبد، ولكن استعملناه بطريقه مزيانه فهو كينقي لنا الكبد ديال الدجاج، كيصفي لنا السموم، وكيستعمل بالنسبه للناس اللي كيعطيو وكيخلطوا العلف الاخوان. كما كتلاحظوا الخوت العلف اللي عندي مخلط الخوت، انا زدت العليقه ديال الحبوب في الكتاكيت ديالي، وبالتالي كنعطي هذا الشيح جوج مرات في الاسبوع. علاش؟ باش ما نخليوش هذوك تسموا التغير ديال العلف ياثرنا على الدجاج. فالحمد لله الاخوان من بعد ما كنخلط العلف كان كيموتوا لي الدجاج الاخوان، ولكن ملي بقيت كنعطي هذه الخلطات هادو بحال الفحم بحال الشيح بحال الزعتر فالاخوان بحال خل التفاح مفيد جدا. خل التفاح الاخوان غنديروا عليه حتى هو حلقه جديده ان شاء الله. لاحظت بان النفوق ما بقاش عندي بزاف ولا كيموت عندي شي جار الاخوان، وبالتالي لاحظت بان الدجاج تبارك الله المناعه ديالو ولات ممتازه جدا الاخوان. هادشي اللي كاين الاخوان، نتمنى يكون عجبكم المحتوى اللي قدمنا لكم هذا النهار. نتمنى تدعمونا، انا اختي غتخرج الشميشه ان شاء الله ونصور لكم مع الدجاج اللي برا ذلك، ونصور لكم ان شاء الله الجديد. تهلاو لي خاصكم بزاف. كان معكم ادريس روبيو صاحب قناه روبيو المزارع. تبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.